العمليه دازت مزيانه في اجواء مزيانه. علاش دازت في اجواء مزيانه؟ لحقاش بريبارينا كلشي كان موجد، سيتادير لي كوفوز اون ساتوندي حنا ا 7 جيمو 7. دونك كانوا بريباري لي كوفوز، لي بيدياتر كانوا 3، لي ريانيماتور كانوا 3. دونك لا سيزاريان دازت في ظروف مزيانه. دونك لي بيبي زون ايتي بري اون شارج رابيدمون. سي فري اون ايتي ايتوني باسكو لقينا جوج اخرين زايدين، دونك اون ايتي وي 9. Donc heureusement il y avait des couveuses en plus, donc des respirateurs, donc ils ont été pris par les pédiatres néonatales. Donc c'est vrai césarienne بحال هاد césarienne à 9 جيمو تتكون شويه ريسكي على لا مامون. علاش؟ لان كاين ريسك ديموراجي وهذا الى ثانيه او كور دانترفونسيون، مي ماشي ديك ليموراجي. اون في دي تكنيك دي ليغاتور هذا باش نجمعوا ليها الوالده باش ما نوقعوش في دي كومبليكاسيون ديال لا سيزاريان. و par la suite درنا une embolisation باش نكونوا ترونكيل. و لا دام دوزت انوي اون ريانيماسيون. دونك دابا حاليا في الصباح راه مزيانه. دونك لي بيبي تا هما يسوبورت بيان، ils sont intubés 5 و 4. دونك كاين 5 filles et 4 garçons. دونك لي بيبي يسوبورت بيان اي لا مامون يسوبورت بيان. هادو الحالات نادره قلال هادو. نو حنا في المغرب جونا جامي في حاله ديال بحال هاد الشكل. دونك كانوا 5 6 مي 9 7 9 نو سي وحده في tous les 10 ans ولا هذا. au Maroc jamais il y avait jamais un cas بحال هكا. c'est vrai que c'est un défi, c'est comme gynécologue تتفرح. c'est pas l'argent pour moi, c'est pas l'argent, c'est beaucoup plus cas صعيب، كا اللي قليل وكا صعيبه بور جيري ان سيزاريان في هذا الشكل. لان الوالده راه نازله طالعه عليها راه سي كوم سي وحده حامله. دونك il y a le risque ديال ليموراجي، لو ريسك ديال هذا. الحمد لله كونت اون ميتريس كون في وكانت ان ايكيب مزيانه. دونك كلشي داز مزيان. هذه شهر ونص تقريبا اتصلوا بنا الاخوه الاطباء ديال مالي باش يرسلوا لنا هذه السيده الحامل ب7 توائم. كان عندها تقريبا 25 اسبوع ديال الحمل، اللي كان الولاده ديالهم مستحيله في هذيك 75. دونك اللي مكننا خص الطاقم الطبي قرر باش مده الحمل تزيد طوال، وصلت 30 اسبوع على الاقل باش نعطيو الماكسيموم ديال لي شونس للوليدات. اين فوا تزادوا جا السيده جاها المخاض وداكشي البارح. دونك قرر الطاقم الطبي باش يدير العمليه قيصريه لهاد السيده هذه. الحاجه اللي عطاتنا ولاده ديال 9 توائم. 9 توائم اللي عطاونا ديال التوائم. الحمد لله التوائم هما كاينين في العنايه المركزه، داكور، اللي تنديروا لهم عنايه مركزه اللي مقابلينهم. لا مامون ديالهم الحمد لله حتى هي بحاله مستقره. كان عندها واحد شود نزيف، مي الحمد لله تغلب عليه الطاقم الطبي من الجراحه ومن الكاتيتيريزور ديال اللي دار لارتريومبوليزاسيون اللي بوشا العروقه سبيسيفيك ديال الرحم ديالها يسمح لنا من النزيف. وحتى نشكروا من هذا المنبر مركز تحقن الدم اللي عاوننا يوفر لنا الدم لهاد السيده هذه. والحمد لله داز كلشي في امان الله وحالتها دابا خارج الخطوره. ديالي هذا بون الاحساس ديالي تنطلبوا الشفاء لهاد الوليدات هادو والله يعيشهم في الحضن ديال الام ديالهم. هذا الاحساس ديالي تعطينا واحد النخوه، واحد افتخار بالطاقم الطبي ديال المغاربه اللي اطباء ديال دول افريقيه تيقين فينا ولاو يفتخروا يجيو المغرب ويحسوا يجيو المغرب وما يمشيوش للبلدان الاوروبيه. وخاصنا نتعاونوا في هذا المستوى هذا. لا حنا الاطباء المغاربه لا الاجهزه صديق ديال الدوله تشجع حتى المرضى الافريقيه، لان المغاربه في لي زافريكان عزازين عليهم المغاربه بزاف. جو فيزيتي دي بي افريكان المغاربه عزازين عليهم بزاف. دونك سي امبورطون يكون كلشي متضافر، لا الاعلام لا الاطباء هذا باش نعطيو واحد ليماج زوينه على الاطباء المغاربه. الحمد لله عندنا اطباء مزيانين في مستوى عالي. خاصنا شويه تشجيع من الجميع وافتخار نفتخروا حتى بالناس ديالنا اللي هنا. الحمد لله. العمليه الوليدات زادوا تقريبا ب 10 15 دقيقه، ولكن العمليه طولت تقريبا شي 3 سوايع 4 سوايع باش نتغلبنا على النزيف. العمليه العمليه ما نقولش لك اطول مده ولا اقصر مده. اللي عندنا حنا مهم وهي لا سيكوريتي ديال لا مامون، لا سيكوريتي ديال لي بيبي. فهمتني؟ الوقت اللي خاصو يتعطى لا مامون ولا البيبي هو اللي خاصو يكون، والحمد لله الوقت اللي خاصو هذا تعطى لهم والنتيجه تتهضر بلا ما نقول.
الوقت ماشي الوقت مهم عندنا حنا بزاف، حنا عندنا مهم هي لا سيكوريتي. السلام عليكم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي المغاربة داخل المغرب أو خارج المغرب، خوتي من غير المغاربة، كنتمنى كلشي الصحة والعافية ولهنا. ورحت البال هذا الفيديو هذا اللي حطيت لكم دابا ديال واحد السيدة من إفريقيا من مالي تتولد 9 ديال الأطفال، 5 د البنات و4 د الولاد. هذه الحالة نادرة، كنعرفوا بان المراه كتولد 3 كتولد 4 كتولد 2، لكن هاد السيده ولدت 9 ولدتهم هنا في المغرب. الطاقم الطبي تبارك الله ما شاء الله عليه قام بالواجب، وكانت داز الظروف على احسن ما يرام، واخا انه استغرقت بزاف ديال السوايع، لان راه ماشي ساهل 9 ديال النفوس في الرحم، راه خاصهم الخدمه باش يكون الام مزيانه في الصحه ديالها، وتيكونوا الاطفال مزيان في الصحه ديالهم. الاطباء المغاربه تحيه لهم كبيره من هنا، لانهم في المستوى وقادرين انهم يخلقوا المعجزات ويكونوا من ضمن الدكاتره الاوروبيين، وعندهم كفاءات كبيره، لكن ملي كتوفر لهم امكانات وكتوفر لهم ظروف العمل راه كيعطيو اكثر من الجهد ديالهم وتيخدموا، لان هما دكاتره اولا كيامنوا بالله سبحانه وتعالى، تيامنوا بالقدره ديالو وبالقوه ديالو، وتيعرفوا بان الله هو الطبيب الاول، هو فوق كل ذي علم عليم، وتياخذوا القوه كيستمدوها من الله سبحانه وتعالى بايمانهم القوي، باخلاصهم في العمل ديالهم. تنقول لهم تحيه لهم كبيره. كنقول هذيك السيده اللي من مالي الله يعطيها الصحه والقوه باش تكون مع داك الوليدات، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه، واللي حامله الله يفكها على خير، واللي ولدات الله يخلي لها وليداتها ويعطيها ربي الصحه والسلامه باش تقدر تربي الوليدات، والله يعطيهم تربيه حسنه. هكا حطيت لكم هذا الفيديو هذا لان اثر فيا بزاف. حنيت في داك المراه مسكينه اللي ولدت 9، وربي معاها، ربي كيفك اللي ما كيامنش بالله كيفكهم، وعاد الناس اللي كيامنوا بالله سبحانه وتعالى راه قادر انه يعاونهم ويساعدهم ويكون حدا الراس ديالهم. حطيت لكم هذا الفيديو. شكرا لخوتي المغاربه اللي معايا في القناه، شكرا اللي تيشاركوا، شكرا اللي تيديروا تعليقات زوينه. نتمنى من الله اللي شاف هذا الفيديو هذا انه يبارطاجيه ويشارك في القناه ويشجعنا. وشكرا جزيلا مرة أخرى، وما علي إلا أنني نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.